في مقعد صدق بسم الله الرحمن الرحيم ولقد أهلكنا أشياعهم فهل من مدكر وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند بسم الله الرحمن إن المتقين في جنات ونهر الشمس والقمر بحسبان
والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان في وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى
الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا صدق الله العظيم.